من 12 يونيو حتى 18 2023 تنظم الفنان الروداني الأمازيغي عبد الله غادي معرض برواق باب الزرقان بتارودانت تحت شعار فن الورق والثقافة الأمازيغية، من خلال إطلالة وجولة بهذا المعرض الجميل لعرض لوحات جميلة ومتميزة ذات دلالة ثقافية وتراثية أمازيغية. عقدنا معه هذا اللقاء وشرح لنا أبرز التوجهات الفنية اللي قام بها من خلال هذا العمل. السلام عليكم أعزائي المتابعين، معكم الفنان عبد الله الغادي اللي هو تيمثل واحد طيار من الفن الأمازيغي اللي هو الرسم على الورق أو فن الورق بالطريقة أو بالطراز الأمازيغي. السلام عليكم السي عبد الله. وعليكم السلام. تتشرفونا اننا نحضروا هذا المعرض اليوم اللي كاين في رواق باب الزرقان مدينه تارودانت، وبغينا تعطينا واحد الفكره او واحد اللمحه على هذا النوع من الفن اللي انا صراحه شفتو نقدر نقول لك اول مره في تارودانت. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا كنشكرك على تغطيه هذا المعرض اللي هو كيهتم بالثقافة الأمازيغية والرؤى التشكيلية. أنا عبد الله الغادي، فنان تشكيلي عصامي من مواليد مدينة تارودانت. أقف هنا أمام أعمالي التشكيلية المستوحاة من ثقافتنا المغربية المتعددة. وكما يعلم الجميع فإن ثقافتنا المغربية هي ثقافة إسلامية أمازيغية، وقد اخترت تيمة هذا العرض أو المعرض بعنوان الثقافة الأمازيغية رؤى تشكيلية. والثقافة الأمازيغية تراث فني وإنتاج رمزي ومجال طبيعي وبشري ومكون وجودي وأفق إنساني. وفي إطار تطوير مسيرتي وتجربتي الفنية التشكيلية، وظفت الرمز واللون والشكل والعناصر الثلاثة للأمازيغية، ألا وهي الأرض، الإنسان، والكلام، إغناء للصناعة الثقافية بمدينتنا الجميلة وهي مدينة تارودانت، وتحديثا للفن التشكيلي الأمازيغي. هذه أعمالي، هذه هويتي، هذا كنهي، وبالتالي أرسم ذاتي وثقافتي الأمازيغية. والفردانية جزء من الهوية، والهوية تنبع من الفردانية. في الختام أنا أضيف البهجة على الحياة بالرمز وبشاعرية الألوان. شكرا والسلام. شكرا، تنشكرك بزاف على هذه المقدمه. ودركا بغينا نعرفوا مثلا اشنو المواد اللي تستخدم في هذا بحال هذه اللوحات هذه، بحال مثلا هذه. مثلا هذه كلها مصنوعة من الورق، كلها ومصبوغ بالاسود. اييه. بالنسبه لهذه الصباغه، اييه، الصباغه الذهبيه، لان هذه الرموز هي غاليه عندي، درتها بحال الذهب، يعني قيمه الذهب. نعم. اش يمثل دابا هذا الرمز في الامازيغيه؟ الرمز ديال كيمثل الحركه. هي في الرمز الامازيغي القديم ذبابه. اييه. والذبابه عندهم تتمثل الحركه.
الطاقه، النشاط، الحيويه. النشاط والحيويه والحياه، فهمتي. وبالنسبه لسي عبد الله هذا الرمز، هذاك الرمز يا سيدي كيمثل التفكير الايجابي. ننتقلوا ثاني لهذا. هذا تيمثل لنا الراحه والهدوء، هي الراحه النفسيه، يعني الجانب النفسي. نعم. هذا تيشبه النحله. نعم. تزويد. تزويد. هذا النحله كيمثل لا غيسيس، الغنى. اييه. والعطاء راه تعرفوا بان النحله راه في الحياه ديال الامازيغ راه هي رمز ديال الخصوبه، ديال العطاء، ديال الجود، الكرم. يعني المنزل حتى الدار اللي ما فيهاش النحل راه كانت في واحد الزمان كانت فقيره. انا كما تلاحظوا كاين مزج ما بين الحديد والورق، ولكن هذه كاملها ورق. عباره عن رموز كذلك. وهذا المجسم اللي كاين هنا تيمثل شي منطقه ولا ديال مدينه تارودان. مدينه تارودان. هاد الاسوار ديال اي باب الزرقان. كتشوفوا باب الزرقان اللي جا في الكتب التاريخيه، يعني ان الاسم ديال الزرقان كان تيقولوا بانها قبيله مرابطيه صحراويه كانت استقرت في المنطقه. وكاين بعض الروايات اخرى تتقول جايه من إزركان او إزرك، يعني الطاحونه. والطاحونه تعرفوا بان هذه المنطقه كان فيها الزيت بزاف، وربما كانوا هنا طاحونات ديال الزيت، معاصر ديال الزيت، لذلك سموه. جات إزركان تحولت للزرقان. وتيقولوا كذلك واحد النوع من الطيور زرقان كان تيتواجد بزاف في هذه المنطقه، لذلك سموا هذا الباب باب الزرقان. وهذه الروايات راه جات في كتاب حاضر تارودان، حاضره السوس، ما عرفتش بالضبط سميت الكاتب، كنت انا قريت هذه المعلومات. وهنا تنشوفوا الصمعه ديال الجامع الكبير. كامل هذا العمل انت صوبتي استخدمتي في وقيله تيبان لي الطين طوبي. تبارك الله ما شاء الله. هذا اش يكون ربما انا زعما بالقرب باب الزرقان ماشي شي سيد هنا قريب. اي هذا باب السلسله او ما يسمى قديما باب تامزداوط، او كانت تسمى باب الاستقبالات، لان اغلب السلاطين اللي دخلوا تيجوا لمدينه تارودانت ولا الشخصيات البارزه في ذاك الوقت كانت يدخلوا من هذا الباب هذا. وفي ديك الساحه ديال دار البارود هذيك كانت ساحه الاستقبالات، يعني هادشي كان من القديم، لان كانت القصبه السلطانيه، يعني كاين تيكون فيها الحاكم ديال مدينه تارودانت انذاك، الحكام كاملين كانوا تما، وكانت قلعه عسكريه. ومن ذاك الباب ديال تامزداوط كانوا تتكون الاستقبالات الرسميه ديك الساحه. دابا تما فين كانوا تيكونوا الاستقبالات. هذيك تنظن دار البارود، هذه راه دار البارود اللي كانت قديما هي كانت مخزن للبارود، وكانت مقر لعدد من البشوات في مدينه تارودانت. ومن الجانب الاخر كاين الجامع الكبير، الجامع الكبير اللي هو المسجد الاعظم ديال مدينه تارودانت. هذه السود السعديين، محمد الشيخ السعدي، وكانوا فيه مجموعه من الشخصيات اللي كانت تدرس فيه، منهم بالوقاد التلمساني اللي كان تيختم فيه البخاري، وكان تيكون داك الموسم ديال تمصريط سيدي حسين اللي غني عن كل تعريف. والصوره تنعرفوه ديال مدينه تارودانت اللي الطول ديالو 7.5 كيلومتر، وتعتبر ثالث صور في العالم بعد صوري الصين والهند من حيث الضخامه ومن حيث السمك ومن حيث العلو، اللي نعرفوا بانه متميز، يعني الصور يتميز على الاسوار المغربيه الاخرى. صراحه عمل رائع، تنشكرك سي عبد الله، ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو معك في اعمال اخرى. تحياتي، السلام عليكم.